آخر في اللونك عند مثلا أقلين فرحة تصاص وفي عدي ماني وذق مضيقة كين ذي فرحة اللي كان نار الساعة ديال شوية الوقت يسن وأقلين فرحة تصاص وبغي غاد الشركة غا الوقت كيني يسعد دايا ذق مضيقة كيذون يجدو في غيماني و قال لاغيو الصورة ينو لاغيو السيرفو ينو الصورة ينو الكورينو ياك لا كونسيونس ينو من قارس تقباليت أزمني الساقينين أنا عرض أد نسفهم قال يفرح كين ذا شون إذا الصورة ذا شون إذا اللاغ ذا شون إذا زمني ذا شون إذا الكور ذا شون إذا السيرفو إذا شون إذا لا كونسيونس الكور الصورة العبد الكور العبد ويزرارا ويسين وريزرا ذا شي لا كونسيونس نغ ذا شي السيرفو الانسان يلحون اكن زدنا لا كونسيونس نا اكن زدنا السيرفو ام طوموبيل السيرفو ذا شوفور نغ لا كونسيونس ذا شوفور اخفير العبد ثوران العبد اجينين الكورينس ماجوريتي العباد يركبيت واللاغ خطر اللاغ يتصور باد أكن في ضربان والديس لكوي الديني يتباع يا قتخمم هكا يا قتفن هكا يا قتخمم هكا يا قتفن هكا سلخوف يجي يتعشين اللاغ يتعشي ذي الخوف اللاغ يتعشين ذي يتمني اللي يسعو شهر اللاغ يتعشران ذي الوقت كاين كان يجي لا يتعشي كان رزاتنا غير الدفير يتعشين دي لي ديزير الفيتور نغ دي لا ميموار اونجستري ديال السيرفو ينس دو كوالاغ ينس ديال يقعدان ديال الباسي ساكنة يركب الصورة الكور ينهريت أكن سيبغا ثورا باش نوض لا كونسيونس روز مليون يق أمكر نوض الغورس يق كل مرد غيان إنيدي غركيوين الزات نغرد فير العبد ويقران لا كونسيونس ني اتشكونطض ذ قينك نين إدغيين ذو قلاغ أرثيوين الزات نغرد فير يق لا كونسيونس تسوغي جلن العبد نين راه يتفرج كان هكا يتفرج لا ناتوراكين تيسلتاكين غادي تفرج تيسلتاكين كل ما دغيا ليدين اما كني يغيد يفر ان التجراياكين غادي تخدزير ديس يبغي تصوابو الجهه ياكين الجهه ياكين ودغيا فايض ودغيا فايض سكوذ عماي غادي تفرج ديس غادي تفرج كوالاغ سكوذ عماي ينجار افريد الدياوض باش كنا دياوض أرولن العبد سينا مرد يوض أرولن العبد سلين ثيط مقارن ثيط في سلافان دي العبد اليوم هذا يغاي هذا يزار الحوايج هذا يفهم الحوايج ندونيث يعمر أكن في تزرك كنين أكن في تفهم كنين زيكنين هذا يغاي تصرف كاني أكو سيتوار باس الديانات سي بران الحوايج نديري لين هذو غايت أماكنين وسط تكرك الانرجي غادي يخمم في اللاسد نا غادي يشكونطض في اللاسد
سينا ذنتسان على يغاين أذيركب ذنتسان على يغاين ذا شوفور نصورينس الكورينس ودينا أديافي مانيس بلي الدوني ثاقيني ذا الدونيف دا مومون يويد ذاخين الصورة ياكينس الروح يسويد دي الصورة ياكينس باش دياوي ليكسبيريونس ندوني ثاقين مالا يغاي الجهين النظام ثورا العقل لقاشي غيغار تعيشين ديال الخوف سلهلاك كاينين يخطر نثني ديجا بريبارين تنيد كواسن فين ديو ينسى الخوف الله غالب الصوران العبد والسينارة لا ديفيرونس تعيشين ذي اللي طال الخوفاكي وذ الخوفاكي ثورا على ديه ادي السفغان الهلاكات النظام يقعرن ذي العبد يخطر الخوفاكيني وكيني اذ الستريس والهلاكات داخل العبد كتد سيل ستريس ثورا وين ملي تولن وين مثل اللي في الثلاثة يقتعشين ذا لا كونسيونس ينس الوقت ثاقي الهلاكة كيني مقارن كورونا فيروس كيني يتوايت سيت اون اوبورتونيتي للعبد يزدف كان الدودي ثاقي باش هذا يعيوذ ثلاث ايمانيس امش ارى يعيوذ ثلاث ايمانيس العبد دو مومونك يلولد عثانو يموثالا يتعيش بصح كان يعيود ثلاث ايمانيس ياق اذ يغاي الذفير ولا غيس لا كونسيونس ينس اذ يبدو تصرف كان بنتسا غاري ربين الا غيس باش كني اذ يعرض اذ يعوض اروال نيس اذ اللي في الثلاثه سكينه ادياف ايمانيس يتعيشين ذي الجنث هذا يغاي يفهم الجنة تمس ذي الوقت ثاقي يتعيش ذا العبد إذا الجنة ياك تمس الجنة ذا كونسيونس الجنة ذا زمني تمس ذا لا حسون إن شاء الله الهضورة كيني وندني تفايدي من الست قيمة في هنا وحمية كنا تصدرس